اللهم احينا على سنته وتوفنا على ملته واحشرنا في زمرته واجعلنا من اهل شفاعته. اللهم يا رافع السماء بلا عمد يا واحد يا احد ادعوك باسمائك الحسنى وصفاتك العليا. اللهم اغفر لعبدك علي جابر، اللهم اغفر لعبدك علي جابر، اللهم اغفر لعبدك علي جابر، اللهم ارحمه بواسع رحمتك، اللهم اغفر له بعظيم مغفرتك، اللهم تجاوز عنه بحسن تجاوزك يا رب العالمين، اللهم اغفر له، اللهم نور له في قبره وجافي بين جنبيه، اللهم اكرمه بكرمك وجد عليه بإحسانك يا أرحم الراحمين برحمتك الواسعة وأنت أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر له وارحمه وعافيه واعف عنه. اللهم اغفر لحينا وميتنا وغائبنا وحاضرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحيته منا فأحيه على الإيمان ومن توفيته فتوفاه على الإيمان يا رحيم يا رحمن. اللهم اغفر لعبدك علي جابر، اللهم اغفر لعبدك علي جابر، اللهم اجعل القرآن أنيسه يا رب العالمين وشفيعه يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم اجعل ضيافتك وضيافته عندك هذه الأيام الليلة الجنة. اللهم اغفر له ولكافة المسلمين. اللهم اغفر لكل مسلم عاش ومات على كلمة لا إله إلا الله.